كاين الماكلة مش شي حاجة عرفي الشو باك جا ها ما يبقاش الشو عندي داركم ما يبقاش الشو عندي راه انا خايب انا خايب انا خايب غسلت الخضرة غسلت الخضرة كامل جبتي ليا في الدار عند العيالات درت عندهم وخديجة قالت لك العشية عاجي راجلي تخلص ونجيو لك في الدار والمعنى غسلتيهم المعنى لا مازال ما غسلتهمش ما غسلتيهمش واخا هاك نغسلهم يلا هذا نايف